مرحبا بكم الدراري في هذا الفيديو. هذا اخر فيديو درنا اللي هو هذا، كان على الشخصيات اللي كيزيدوا ال damage. الميزة ديالهم هما هادو، الميزة ديالهم كيزيدوا الضرر، يعني كنت غندمجك واحد 100 في راسك ما تقدرش توصل حتى لديك 130 ولا 140 في الراس. الشخصيات اللي كيزيدوا الضرر. اما هذا بطبيعة الحال غيكون العكس ديالو، غنديروا شخصيات اللي هما هادو كينقصوا الضرر، يعني تقريبا الا كان غيدمج شي واحد 30 ولا شحال يولي ندمجني شي 24 ولا يقدر يكون قل. وغادي ندخل نجربهم في solo squad بطبيعة الحال ونعطيهم واحد التقييم من 1 حتى 10. الدراري رمضان قرب، الا بغيتو نولي نلوح لكم فيديو كل نهار ان شاء الله، الفيديو دا يتبلبل وسطو شحال ما قدرتو دير لي like و abonner ضروري الدراري. بطبيعة الحال قبل ما يكمل رمضان نكونوا كملنا 1000 abonnés الدراري. وندخل دابا بلا ما نطول عليكم، دابا باقي 40 واحد. المهم الدراري حنا غنجربوا الشخصيه، ما بقاتش في كيلات ولا شي حاجه، نجربوا حنا الشخصيات واش ناضيين ولا لا. كانوا ناضيين غنقول نعطيهم بعد التقييم ديالهم شحال. ندير هاد العيبه هادي بعدا ديال جاستن بيبر، فهمتي؟ بعدا درع الحمايه، بعدا نسلكوه مع الخون هذا عشان كيبان لي راه قادمين. كان عارفني والله شنو نسيت. واه واه المعلم، لا دابا مبقى يدمج ليا واه. سير سير اخويا تلعب، سير تلعب، سير تلعب حتى تقلب ليا على الجحيم. شي واحد لو خويا رشك. مين بينك طلع؟ مالي ماشي بينك طلع. اش هذا؟ ضعف الاتصال بالانترنت. ناري الله يرحمك الوالدين اللي جيتي. الكيلات باغيين يتسرقوا. واد صيفطني وداش هذاك وجه الدب راه ماشي يا كون حط الجا كان غيموت. شك شك. ها الاخر ماشي صافي squad طارش. شكون هذا؟ فين هو الدب؟ دابا خافت يولي مصيدني، واش ورا الشجرة ولا ورا الثلجة ولا ناعس على كرشو. فاصلة خايبة. الدراري كان طالع شي واحد بعدا ياك؟ شكون كنتو كيتيريو عليه؟ ماشي كيتيري عليه. تفو حتى كنت غنديك منين جوج طاحو دابا 3، يعني كاين بنادم كيعشق. الا كان بنادم كيعشق ما خاصنيش نمشي الدراري، خاصني ندي هذا. شحال من واحد هذا؟ واش واحد العيبه؟ احتاج الى ال loot. ما عرفت فين هو وجه الدب. والله تحشوم. انا عارف ماشي راجل ولكن ماشي على الدرجة صح. كيلاش؟ باش ما يخرجش ليا من تما، فهمتوا؟ شعر داكشي عقل. دابا لقى MP 40 وعلى لاك. ها اللي شكون نقول لكم، شي كتلقى كتوقف على الصح. احتاج الى ال loot. غندور ليهم من فاش كتوقف على الصح ما كتلقاهاش. ها انت كتوقف على الصح ما غتلقاهاش، والله ما غتلقاهاش. هاد 90 سنة تسنى خصنا شي واحد صحاب شي واحد جيب شجرة بالي داكشي خضر. هاد خونا بودي الشركة ولا شنو؟ يلا مدخل فري فاير، بقى مدخلها البارح ولا اول البارح. باين من الطريقة ديال اللعب البليده راهي MP 40 اخوك شبالي. لا لا منين الضربات؟ عجيب. اويلي على سلاح. لنتجه للمستودع. ما سلاح ما والو، ماشي راجل انت. MP 40 كشار منك. سير انا عارف. ترى بالبلشه ما فهمت والو، كلشي ولا جاي عندي انا. الوقت حيت كنقتلهم ملي كيجيو الاخرين كيلقاوني انا. حتى والله ما شفتك، والله شفتك كذا. تموت تموت، تبقى مطول لي انا هنا. هاد اللعيبة ما خاصهاش تبقى تطلع، هاد اللعيبة ديال الدم هادي دابا هي اللي صايدين. تعتق بنادم دغيا، راهو بنادم تحت، راهو شو هو واقف. هنا انا قادم. لا خونا جاي. نعسو ثلاثة. أين أنت؟ خاصنا نلقاك باش نقتلك، هذا ما يخصهم. يا معلم يلا طيروا انتشروا. قلت لهم انتشروا دو الدراري. عين السقط. هنا هنا. لا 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 لا. حيد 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 حيد. نيني نيني شحال من واحد. حيد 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 حيد. لا ما خاصنيش نطلق هذا هنايا، وقت ال fight عاد يتطلقه. خاصهم شي يشوفوني بعدا باش ما يهرسوليش يا الضلوع. ناري ناري بيضقوني الدراري، تبيضقت. ما عنديش منشار، راه موقف ضعف. الدراري موقف ضعف، هادشي ماشي دابا سكت حيت كنركز. لا دبرتي عليها. فاش نافعين الشخصية. لا ما بقاوش عندي ناري، شحال الثلج عندي. شوف الطريقة باش مت. شوف وقتني في الاخر، شوف وقتني مدمر هذا، دابا انا مدمر. شو دير الطريقة الغبية باش مت. شو التصيدة كيفاش صيدت. اول حاجة حيت ما عنديش les زيات، ما جاوش، ما سمعتش خونا حدايا ولاو مصيدني وخوتنا كثيروا عليه من بعيد ودا كيهرس فيا. شو النحس كيدير، شحال يزيدونا؟ 59. المهم الدراري التقييم ديال هاد الشخصيات بلاش نفكر غنعطيهم 5.5 على 10. كنت ما نقول سوا كان 5.5 على 10، حيت ديك الشخصية النشيطة كانت واعرة بزاف، ولكن ال défaut فيها 5 ثواني دغيا كتقاد، 5 ثواني وقدروا يبقاو يتيروا عليك من اللور. يعني 5.5 على 10 هذا هو التقييم مزيان ليهم. كانت الشخصية أخرى في بلاصة كانطا كتكون مزيانة. المهم نعطيهم 5.5 على 10. ودير متنساوش لكم معكم abonner، ما ديرش abonner دير abonner ودير like باش الفيديو يطلع. ولا درتو هادشي اللي قلت لكم دابا والله حتى الفيديو كله نهار في رمضان. يلا حيدوا الدراري، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.